أسير الخطايا عند بابك يقرع، يخاف ويرجو الفضل فالفضل أوسع، مقر بأثقال الذنوب ومكثر ويرجوك في غفرانها فهو يطمع. فإنك ذو الإحسان والجود والعطاء، لك المجد والإفضال والمن أجمع. فكم من قبيح قد سترت عن الورى، وكم نعم تترى علينا وتتبع. ومن ذا الذي يرجى سواك ويتقي، وأنت إله الخلق ما شئت تصنع. فيا من هو القدوس لا رب غيره، تباركت أنت الله للخلق مرجع. ويا من على العرش استوى فوق خلقه، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. بأسمائك الحسنى وأوصافك العلا، توسل عبد بائس يتضرع. أعني على الموت المريرة كأسه، إذا الروح من بين الجوانح تنزع. وكن مؤنسي في ظلمة القبر عندما يركم من فوق التراب وأودع. وثبت جناني للسؤال وحجتي، إذا قيل من رب ومن كنت تتبع. ومن هول يوم الحشر والكرب نجني، إذا الرسل والأملاك والناس خشعوا. ويا سيدي لا تخزني في صحيفتي، إذا الصحف بين العالمين توزعوا. وهب لي كتابي باليمين وثقلا، لميزان عبد في رجائك يطمع. ويا ربي خلصني من النار، إنها لبئس مقر للغواة ومرجع. أجرني أجرني يا إلهي، فليس لي سواك مفر أو ملاذ ومفزع.